مساء الفل، مساء الهنا والسعادة، مساء السكر الزيادة، ومساء الحلويات على أحلى وأغلى أخوات. بحبكم قوي قوي، بحبكم من جوه قلبي، من صماصيم قلبي. إيه رأيكم النهاردة نعمل مع بعض روتين لايف كده حي بالصوت والصورة؟ شايفين الجو جميل، الجو بديع. حطوا لايك للجو، حطوا لايك لرشروشة. إن شاء الله النهاردة الروتين بتاعنا كله طاقة ونشاط تشجيعي جدا جدا. نبدأه بالصلاة على الحبيب ونقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا عليه حبايبي واذكروا الله كتير، الا بذكر الله تطمئن القلوب. ربي يجعل لسانكم عامر بذكر الله وقلوبكم منوره بنور الله. ادعوا لي دعوه حلوه من قلبكم، ربنا ينجينا من الابتلاء اللي احنا فيه ان شاء الله كده. يسعد قلوبنا ويفرحنا كلنا يا رب، ويجعل ايامنا كلها فرح وسعاده، ويرزق كل مشتاق الذريه الصالحه، ويحقق له كل اللي تتمنوه يا رب. الجو حلو قوي النهارده. فتحت الشبابيك ولمعت الكراسي وكنست الارض ولمعت الترابيزات، عملت كل حاجه النهارده الصبح. قمت كده ما شاء الله، يعني انا بادئه من امبارح، رتبت كده شويه حاجات وقمت النهارده كملت لمعت. شايفين الجو، هوريكم بقى كده ايه. هي مش عايز تقلب ليه؟ شايفين الشمس جميله ازاي؟ شمس كده يعني راقعه في الحاجه كده، ساطعه الشمس ساطعه. كان زمان بناخد في المدرسه البيت الذي يدخله الشمس لا يدخله الطبيب. شالوها طبعا من قاموس وشالوا كل حاجه، ومفروض يغيروا برضو التاريخ والجغرافيا ويقولوا حر دافئ صيفا ولا حر ده، حر جاف صيفا دافئ ممطر شتاء ممطر شتاء. كل ده يتغير يا جماعه، كل ده اتغير في الدنيا يعني. الجو حلو قوي، تعالى نطلع بره كده. شايفين الجو جميل ازاي؟ والناس بقى ايه، الناس النهارده تحس انها متحركه، بقالنا يومين قاعدين. على فكره البلكونه دي يا جماعه عايزه تتكسر وتتهد تاني. هو البيت مش قديم، بس البلكونه كانت مبنيه غلط، او الاسمنت كله رمله، ما تعرفوش في ايه. فلقيناها مره واحده اتشرخت كده، والتشريح كله عمال يوسع. شايفين بقت عامله ازاي؟ بس هي يعني مش هتقع دلوقتي، يعني هي قويه، بس عايزه هنعملها حديد. هنهدها في يوم ونعملها حديد، بس مش دلوقتي، لان احنا طبعا عارفين ان احنا عندنا مشكله يوسف، ومطلوب مننا 70,000 جنيه للمحامي، وكان في 10 مدفوعين في النيابه عشان طلع بكفاله اول يوم. فطبعا مصاريف كتيره جدا جدا جدا. الحمد لله، ربنا يرزق باذن الله. فهنعملها باذن الله، بس مش دلوقتي. تعالى بقى نخش على العيال كده نشوفهم بيعملوا ايه. صباح الخير يا بودي بودي. مالك نايمه هناك عيانه؟ احلى تحيه لسماسيمو برأسة البجع. انت واقع على البنطلون يا عمر، واقع مواقع جبنه صح كده يا عمر؟ وقعت الجبنه عليك كده؟ اعمل فيك ايه دلوقتي والجبنه واقعه عليك؟ ينفع كده؟ طيب ارقص لهم رقصة البط عشان نبدأ اليوم. قول لهم صباح الخير. صباح الخير على ست الليل. يلا تعال نخش نعمل الغدا احسن من الوقفه دي. تعال نشوف البلكونه التانية برضو كده. شوف الجو من هنا. دي طبليه يا جماعه، دي المفروض كنت عاملاها طبليه بس طلعت شبه الترابيزات كده. طلعت هنا عشان الناحيه التانية في يافطه، واليافطه كلها تراب، ما عرفتش اشمس ورا، عايزه تتغسل. طلعت هنا البطاطين كلها كرمشتها هنا كده. والجو هنا، واللي بيقول لي انت عايشه فين، انا يا جماعه ساكنه موجوده في العاشر من رمضان. ده بيت عيله، يعني اللي انا فيه ده بيت عيله. مش ساكنه في حته، يعني ده بيت عيله. تمام. ادي شايفين الجو جميل ازاي، والشمس حلوه قوي. هو الجو ساقع بس ممتع. تعالوا بقى نخش جوه نشوف هنعمل غدا هنعمل غدا ايه النهارده. تعالوا بقى نعمل غدا كده. بسم الله. طبعا عندنا غسيل في الغساله، هنخلص الغدا وننشره ونعمل حاجه حلوه للعيال كده، معجنات حلويات، اللي يطلع اللي يجي في بالنا بقى. لسه ما قررتش والله، بس لازم نعمل مع بعض حاجه، لان الجو ايه. انا مطلعه ورقه جلاش، ممكن اعملها وممكن اعمل حاجه تانية. كنت قاليه بيض الصبح، والبيض قعد يعمل فطلع لي سمنه. فانا لو طبخت على كده هبقى متضايقه وانا واقفه على البوتاجاز، فلازم كده امشي الاسبونشه كده على البوتاجاز، اشيل كل السمنه اللي اتطرطشت عليه، هي والشبكه كده وكل حاجه. عشان ايه الحاجات دي يا جماعه؟ لما بتسيبوها وتلاقوا بقها سودا كده محروقه على البوتاجاز بتاعكم، بتبقى نتيجه ان انت عملتي حاجه وسويتي حاجه تانية عليها، فالزيت بيتحرق وبيلزق بقى. لو جبت اي منظفات عمرها ما تتشال. شايفين؟ يعني مش هتاخد مني دقيقه بالظبط، واقوم مولعه على الاكل بقى. حافظوا على حاجتكم، لان الحاجه حتى لو انت جايباها باقل سعر حافظي عليها، حافظي عليها. صون النعمه يا جماعه، صون النعمه اللي في ايديكم. اي حاجه ان شاء الله يا رب يكون عندكم حصيره وكنبه، حافظوا عليها. ربنا بيحب البني ادم اللي بيصون النعمه، اللي بيلمها. لم النعمه تلمك. انا كده، انا لو انا عندي ايه بحافظ عليه. لو شويه تراب كده في ايدي الحمد لله برضى بيهم، وبقول الحمد لله ان ربنا مديهم لي نعمه وستر من ربنا.
تعالوا بقى نولع على الغدا. بسم الله. انا ولعت على اللحمه اول ما صحيت برضو، عشان صراحه كل مره بتاخرني، بتخليني اتاخر في الغدا. فولعت عليها. بتجيبي الحله بتسخنيها حلو قوي، وبتنزلي عليها فيها باللحمه بتاعتك، وتنزلي ببصلايه وطماطمايه وشويه فلفل اسمر وكمون وحبهان. حطي ورق لوري، حطي قرفه، حطي اللي تحبيه. وبعد كده بقوم مغطيه عليها ومهديه عليها النار، وبعد كده بنزل عليها بميه مغليه. دي طريقه اللحمه بتاعتي، وعملتها معاكم كتير قوي. بحط بقى، بعمل البسله بشويه زيت، وبحط معلقه سمنه صغيره. انا ما بحبش اعمل الاكل بالسمنه قوي عشان ما يجرنسش، بالذات اللي هي بالذات الحاجات اللي هي بالصلصه المسبكه دي. فهحط معلقه سمنه صغنطوطه بطويقه. حط معلقه سمنه مش كبيره بلدي، تمام؟ بس معلقه سمنه بلدي. طبعا افضل حاجه هي السمنه البلدي، يعني حاجه كده عارفين انها طالعه منين، جايه منين. ان شاء الله كده على شهر واحد. دلوقتي اللي عايز يشتري سمنه يشتريها، زبده بلدي يشتريها، لان الزبده دلوقتي البهايم واكله برسيم، فبيبقى الزبده دسمه كده وطعمها حلو ومغذيه. همسك بقى كده بسم الله. بحب اقطع برضو البصله بايدي كده، واقطعها تعمليها طول وعرض كده. ما بحبش البلانشات انا. اهو هدي النار بقى عشان الدنيا ما تطرطش كده. بسم الله. انا واخده على كده يا جماعه ان انا اقطع البصل بايدي، ما اعرفش اقطعه على بلانشه ابدا ابدا. ممكن اقطع الخضره على البلانشه، على صينيه وعلى اي حاجه، انما البصل لازم بايدي. طبعا البصله صغنطوطه اصلا. على قد الطبخ. انا بعمل طبخ شويه صغيرين عشان على قد، يعني بعمل كل يوم اكل جديد. انما زمان لما كنت عند ماما كنا بنعمل مثلا 3 كيلو بسله، 2 كيلو بسله، 3 كيلو باميه. كنا 7 اخوات، وبابا وماما كنا 9، فكنت بعمل كميات كبيره. انا برضو اللي كنت بطبخ. خرط البصل بقى، واحط ايه، واحط الثوم. احط بقى ايه شويه ملح صغيرين كده على البصل، يساعد ان هو يدبل معاكي بسرعه، ما ياخدش وقت في ان هو انا هديله لون ذهبي فاتح كده عشان يدي لون الصلصه غامق، ويدي طعم حلو للتسبيكه. بعد ما البصله يا جماعه وصلت للون الذهبي دوت، ذهبي فاتح، تمام. الطريقه دي بعملها مع الباميه برضو، بس الباميه بحط لها قرن شطه وقرن فلفل، تمام. بمسك بقى التوم كده. الهرسه دي تحفه تحفه، اختراع عالمي، اختراع والله يريحني من الدق والدق. نزل بقى التومه كده، بجد اختراع يا جماعه. لما باجي اعمل سمك بطلع هرسه الفلفل من الفريزر، بقوم ده حاطه عليها التوم، وعلى طول هي بس بيطلع منها شويه حاجات كده لازم ننزلها. شموا بقى ريحه التوم بقى يا سيدي. اول ما تشموا ريحه التوم على طول انزلي بالطماطم. الله، بحب الريحه دي قوي، بتحسسني بدفى الشتاء. هنزل كده بقى بالطماطم. بسم الله. انا هعمل طبق بسله، يعني مش هعمل كتير. البصله بقى بتاعتنا دي حالا هتطلع لونها في الصلصه وتخليها غامقه وزي العسل. شطفه حلوه للخلاط، ونزلي كل البواقي وعلى الخلاط وعلى الحنفيه على طول عشان الطماطم ما تلزقش. هولع بقى الرز. بسم الله. برضو حبه زيت وحته سمنه صغيره. الزيت بيفلفل الرز يا جماعه، خليه كده مفلفل وحلو وبيلمع. وادي حته السمنه الصغنططه، معلقه صغيره كده. شايفين بقى السمنه البلدي اول ما بتتحط بتعمل ايه؟ بتعمل رغاوي. لو عجبكم طريقه التصوير كده قولوا لي في الكومنتات، عشان انا بحاول اجدد لكم، بحاول ايه يعني مبقاش الريتم بتاعي يبقى واحد يعني. كده يبقى احنا ولعنا على الصلصه واللحمه استوت الحمد لله. وادي الرز بنشوح فيه. لازم التشويحه دي يا جماعه، لازم التشويحه دي، عشان الناس اللي بتقول لك الرز ما بينجحش معايا ليه، هقول لكم. الرز البلدي او الرز المصري او الرز البسمتي لازم يتنقع. انا ما كنتش بنقعه زمان، تمام. كنت بحب اسويه كده على طول، كان بياخد مني ساعه الا تلت او ساعه الا ربع على البوتاجاز. دلوقتي الرز تقريبا 20 دقيقه بالظبط يكون مستوي. ليه بقى؟ بنقعه تقريبا ربع ساعه 20 دقيقه، وما بكترلوش الميه، بحط الميه على قد بالظبط. وعشان يطلع مفلفل معايا بسويه بالزيت، حته سمنه صغيره زي ما وريتكم كده، ولو مش لازم سمنه خالص، وبس سخني السمنه بس، الزيت بس، تمام. وبعد كده هتنزلي فيها بشويه الرز، او شويه، في ناس بتعمله بلسان العصفور، وفي ناس بتعمله بالشعريه، وفي ناس بتعمله حبايه وحبايه كده، وفي ناس بتعمله ابيض. انا ما بحبوش ابيض صراحه، انا احبه كده، بحبه برز حبايه وحبايه او بالشعريه، بس ما بعملوش كتير يعني، بنحبه كده اكتر. وبعد كده بتشوحي فيه دقيقتين 3، افضلي شوحي فيه كده لغايه ما تحسي ان الرزايه كلها بقت متغلفه بالزيت، وبدا الرز الميه اللي فيه كلها تنشف.
وبعد كده تنزلي عليه ميه من الحنفيه عادي خالص. في ناس بتعمله بالشوربه، انا برضو احبه رز بالميه وملح بس، ما تحطوش اي حاجه. احنا كده كده هنضيف عليه الحاجات اللي هناكل بيها بقى، سواء بسله، باميه، سبانخ، لوبيا، فاصوليا، ان شاء الله تاكليه كده اهوت مع شويه بيض وحبه سلطه، هيبقى زي العسل. بس كده هو ده الرز عشان ينجح معاكي. اول ما بيبدا يتشرب يكون في شويه ميه بسيط خالص، تقوم هديه عليه النار وحطها تحته شياطه، مش هيشيط منك الرز ولا هيجرى له اي حاجه، عشان في ناس كتير بتشتكي من الرز ده. وبرده الرز في ناس بتقول لك ما تغسلهوش، احنا بنحطه من الكيس على طول. اي حاجه جايه لك من بره اعرفي ان ايد لمستها، حتى لو مكنه اعرفي ان في حاجه ممكن حشره، في تراب، في حاجه، ما تضمنيش نظافه بره شكلها ايه. لازم يا جماعه الرز يتغسل، لازم الرز اي حاجه تغسليها، الحاجه الا اللحمه المفرومه ما بتتغسلش، يبقى تروحي تجيبها من عند جزار تبقى عارفه ان هو قطعها قدام عينك، ولو تقدري تقولي اشطفها لي على الحنفيه يشطفها لك. انما رز ما يتغسلش ولا حاجه تتغسل، لا يعني صعب قوي. هقعد اشوح فيه كده واحط له الميه بتاعته. شايفين بقى الميه انا حطيتها قد ايه اهو. ده بقى للبنوتات الجديده اللي لسه متجوزه اللي بتعجن الرز، خلي بالك اقرب طريق الى قلب الرجل كرشه يا مدام. كرشه مش عقله خالص، لان هو مش بيفكر. هو لو بيفكر ما كانش اتجوزك والله. فخلي بالك اقرب طريق كرش، فانت ظبطي اكلك كده عشان تظبطي الراجل يعني. خلي بالك الرجاله غلابه مش بيفكروا خالص. شايفين انا حطيت ميه، هي شربت شويه على فكره، لما انا اتكلمت شويه كانت شربت شويه، غطيها. هنقوم مغطيين كده، اول ما يبدا تتشرب هنقلها على العين الصغيره واحط الشياط. شايفين اهو الرز يكون فيه شويه ميه بسيطه خالص كده اهو، يكون ايه تحس ان هو مش مسقسق ميه كده. تمام، هنقله بقى على العين الصغيره. هنا بقى معايا بطاطسيتين، ومعايا ايه، ومعايا جزرتين. تمام، ومعايا بسله، بس البسله في الفريزر لسه هطلعها، ما جبتش بسله السنه دي، هنعمل بسله قديمه عندنا. البطاطس تقطعها لي كبيره كده. تمام، انا بحب احط بطاطس في البسله علشان تديها قوام حلو، تدي الصلصه قوام حلو، وبتكتر معاكي الكميه كده. يعني ممكن تعملي ربع كيلو بسله عليها بطاطستين وجزرتين، يبقى عندك احلى غدا ببلاش. تمام، انا بحب اقطع البطاطس يا جماعه عريضه كده اهو. والجزر بقى تقطعيه لي صغير، مش عايزاه عريض زي البطاطس، الجزر يتقطع صغير. بسم الله اهو. الجزر تقطعوا لي بقى صغير كده. هنزل بالبطاطس من غير ما اغسلها، خلاص غسلتها مره من بره بس، قطعتها انا عايزه النشا بتاعها عشان يتقل القوام، وحطيت الجزر. وهنا شايفين البسله دي بقى لها سنه عندي، سنه ما بعملش فيها اي حاجه. هنخزنها مع بعض النهارده باذن الله، مش النهارده، السنه دي باذن الله. هوريكم بخزنها ازاي. انا بس هاخدها اشطفها شطفه لانها مش مغسوله، ونرجع نحطها مع بعض. شطفتها وهي متلجه، البسله متلجه، ما تسيبهاش تفك. اي حاجه في الفريزر عندك طالعه تسويها ما تسيبهاش تفك. وهنقلبها في الصلصه كده، ونبدا نجيب اللحمه والشوربه ونضيفها عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. عربيه الخرده ديت قرفتني. شايفين من غير ما اجيب مصفى ولا حاجه، البصله خايفه تنزل. انا مسيطره. انا مسيطره. هبدا كده بقى، بسم الله، نعلي النار. ده طبق حلو قوي، خضار يتاكل جنب الرز، حلو جدا. كل واحد يعمل على قد استهلاك بيته. بما اني حاطه توم لازم احط كمون، لازم توم وبصل، لازم احط كمون، ده حاجه اساسي عندي. ورشه صغيره كده من الفلفل الاسود، لان اللحمه اصلا كنت حاطه في الشوربه بهارات، وما حطيتش ملح خالص في اللحمه، فهحط ملح بس. ورشه سكر هنجيبها وخلاص. والشويه الشوربه اللي باقيين في الحله ديت بعد ما بيبردوا هصفيهم واحطهم في كيس تلاجة وفي الفريزر، اطلع اعمل بيهم اكله قرداحي بتبقى زي العسل. رشه سكر كده بتحللك طعم الاكل، ما تخافيش خالص. في ناس بتخاف تحطها، والله العظيم على ضمانتي وهتدعوا لي. اهو شايفين البسله خضرا ازاي، كاني لسه مفصصاها حالا. شايفين جمالها وحلاوتها، شايفين عامله ازاي، كاني لسه حطاها حالا في الحله، جايباها حالا من السوق. نغطي عليها بقى، واول ما تبدا تغلي بهدي عليها النار، وخلاص كده ولعنا على الرز والطبخه بتاعتنا، وده الغدا بتاعنا النهارده. بقى نعمل مع بعض كوبايه النسكافيه اللي انا ما شربتهاش النهارده. انا قمت الصبح كان في حته كيكه اكلتها، هو فين النسكافيه اهو. كان في حته كيكه اكلتها كده من هي تورته الطاسه اللي احنا كنا عاملينها، وكان في وعملت كوبايه قرفه باللبن. هعمل بقى كوبايه مج نسكافيه حلو كده يعمر الجمجمه ويظبط الطاسه او العكس.
وتعالوا نقعد مع بعض نتكلم في موضوع مهم جدا جدا جدا. كانت في بنوته قالت لي ازاي ادلع جوزي، عايزه ادلع جوزي. اقول لك حالا ازاي تدلعي جوزك. ننزل على النسكافيه بتاعنا او رغوه النسكافيه باللبن السخن. وعلى فكره يا جماعه ممكن تعملوها في الخلاط، بس مش هتديكوا القوام المتماسك، هتديكوا قوام سائل كده زي الاولاني لما كنت بضيف عليه الحاجه. وطبعا بقول لكم بحط اللبن للاخر علشان السكر بتاعي بيبقى مسكر، وانا من الناس اللي بحب معلقه سكر واحده بس على اي حاجه اشربها. يلا بقى تعالوا نطلع نقعد مع بعض كده 5 دقايق نتكلم في موضوع ازاي تدلعي جوزك اللي مش عارفين نعمل معاه ايه ده. تعالوا بقى نتكلم ازاي ندلع الراجل. ما احنا كل ست لازم تدلع جوزها. في رجاله يا جماعه ما بيملاش عينها غير التراب، ما بيملاش عينها اي حاجه مراته تعملها. لا نظافه بتعجبه، ولا اكله بتعجبه، ولا كلمه بتعجبه. بيعجبه كلام الناس اللي بره، بيعجبه كلام واحده تانية، بيعجبه كلام مرات صاحبه، مرات اخوه، مرات ابن عمه، صاحبته في الشغل، زميلته مش عارفه فين. في رجاله ما بتملاش عينها الا التراب. عايزين نتفق ان مفيش حد بيملى عينه حاجه، لا راجل ولا ست، اي بني ادم كده. عشان تملي عين جوزك هتعملي ايه؟ او تدلعيه. ما هو الدلع يا جماعه مش لان انت تلبسي قميص نوم حلو، ولا تعملي شعرك بطريقه حلوه، ولا تحطي ميك اب. الدلع مش كده ابسولوتلي. الدلع ان انت تكوني مكفيه وموفيه، مش عشانه هو، لا عشان نفسك انت. بيتك نظيف، جلابيتك اللي انت لابساها ريحتها حلوه ونظيفه، شعرك بتسرح بطريقه حلوه وشكلك حلو. لو انت حاسه ان وشك مجهد، ميك اب خفيف لنفسك مش ليه. انا بقول لك دلعي جوزك ازاي اهو. دي بدايه الدلع، ان انت تهتمي بنفسك، تثقي في نفسك، يبقى عندك شخصيه قويه، يبقى عندك كرامه، عندك عزه نفس. ما تتكلميش كتير. الست السرسره بتجيب لنفسها المشاكل. الست اللي بتتكلم كتير بتعمل مشاكل في بيتها. الست اللي تقعد تقول لجوزها امك واختك وعمتك وخالتك دي بتعمل مشاكل اللي في بيتها. الست اللي بتقعد تقول لجوزها هو انت عملت لي ايه وانا شفت منك يوم عدل، وهو يكون عامل لها كل حاجه، دي بتعمل مشاكل في بيتها. عشان تدلعي جوزك لازم يكون عندك ثقه في نفسك وكل الحاجات اللي احنا قلناها دي. مش ان انت تدلعيه بضحكه ولا وتكوني فرفوشه، تكوني ست نكديه وبوز وبومه. بعيده عن كده خالص، الا الست البومه ما بحبهاش. ما تقعديش تبرطمي من الجنب كده، لا يعني جواكي حاجه عاتبيه بالراحه وبالذوق، وما تقعديش تجادليه كتير. قال لك حاجه ماشي يا حبيبي، انت تعمل، انت تؤمر. الله يسامح اللي بيبعت رساله دلوقتي. انت تؤمر، انت تقشر وانا اكل. انت تؤمر وانا عليا التنفيذ. وبتكوني انت هتعملي الحاجه اللي انت عايزاها بس بطريقه غير مباشره. لو انت عايزه تقولي موضوع ممكن تقولي صاحبتي عملت كذا كذا كذا. ينفع يا محمود؟ محمود ده جوزي. ينفع يا مش عارفه مين، يا مش عارفه ايه. فاهمين؟ ما تكونوا عايزين تقولوا حاجه قولوها له بطريق غير مباشر. الراجل ما بيحبش اللي تقول له، يقول لك هو انت هتمشيني؟ لا، ده انت ممكن تقولوا اعمل حاجه بطريقه غير مباشره عن صاحبتك، عن جارتك. بس طبعا ايه، ما تقوليش اسامي. ده واحده صاحبتي حصل لها كذا كذا كذا، وحصل لها كذا، دي مش عارفه ايه حصل لها ايه. فاهمين؟ لو عايز تقولوا حاجه مثلا يعني مامته مزعلاكي وعايزه توصلي له حاجه ان يجيب لك حقك ازاي، او يتكلم عنك ازاي، قولوها له عن طريق واحده صاحبتك. يعني مثلا ده صاحبتي جوزها مامته شتمتها، او قلت منها، او هزقتها او بهدلتها او هزقت عيلتها او اي حاجه، وعمل كذا كذا كذا. ده رفع، ده جاب كرامتها وعمل لها احترام. يا ده تشيله فوق راسها. صدقيني هيعمل اللي انت بتقوليه ده بس بطريقه غير مباشره. انما لو قلت له انزل اشتم امك واشتم اختك واشتم جاري واشتم مش عارفه مين شتمني، مش هيعمل كده. والله ما هيعمل كده. بيعمل حاجه بطريقه غير مباشره. احنا طبعا دخلنا في مواضيع كتير، لان الدلع يا جماعه، الدلع مش ان انت تزغزغي جوزك يعني وتلبسي له قميص نوم وتعملي له ليله زرقاء كده في الاوضه. معلش على الاصوات، انا بعمل لكم الفيديو بالنهار. الدلع ان انت تكوني واثقه من نفسك، ست كده، ست الستات. مفيش حد يعني مفيش حاجه وراكي. نظيفه داخليا ونفسيا ومعنويا، تكوني محترمه كده وعندك ثقه في نفسك كده في كل حاجه. يعني تكوني محسساه ان هو مكفيكي ماديا ومكفيكي معنويا ونفسيا. بس لو حسيتي في مره ان هو قل معاكي لازم تعاتبيه. العتاب حلو قوي. العتاب بيخليكي بيصحيه،
بيصحصحوا كل فتره، على فكره بيتعاتب كل فتره. الراجل بينسى، نساي جدا جدا، غير الست قلبها اسود، بتنساش حاجه. اشرب لي بق نسكافيه. فكل فتره العتاب بيصحي الراجل. فدلعيه بايه؟ دلعيه ما تدلعي نفسك، اهتمي بنفسك. هتهتمي بنفسك هيهتم بيكي، هتثقي في نفسك هيحترمك وهيقدرك. هتغلي نفسك هيغليكي، هتخلي عندك عزة نفس هيحترمك ويحطك طاق فوق راسه. انتي اللي بتدلعي نفسك عشان تدلعي جوزك. فاهمين؟ يا رب تكونوا فهمتوني. الموضوع يا جماعه الموضوع خارج خالص، موضوع المكياج والكلام ده. ممكن تكون ست جمالها بسيط جدا وبس من جوه ست كده تحس انها مسطره، محدش يقدر، ومسيطره، محدش يقدر يعني يكسر لها نفسها او يكسر عزة نفسها بسبب ان هي عندها كل الحاجات دي. يا رب اكون افدتكم النهارده. يلا بقى نكمل الروتين بتاعنا. لو الجزء دوت عجبكم قولوا نعمل بعد كده فيديوهات ان شاء الله كده كل مره مختلفه عشان ما نزهقش مع بعض. شايفين بقى شكل البسله وجمالها وحلاوتها؟ الله عليها، والبخار بتاعها طالع كده دفى دفى دفى. صحيح سبحان الله، خلق لنا كل حاجه في الموسم بتاعها. يعني سبحان الله. عشان كده لما باجي اخزن ما بخزنش كتير. انا ما بحطش كميه بسله كتير يا جماعه في الطبق بتاعي. بحط معاه شويه بطاطس وجزر بيبقى طعمها حلو. انا متعوده على كده في بيتنا. كنت احب احط بطاطس مع البسله، بتكسر اللون وبتدي طعم تحفه جدا وبتدي معاكي كميه. يعني انا بجيب كيلو البسله بعمله على 3 مرات. يعني انا ممكن اخزن في السنه 2 كيلو بسله. يعني عين 2 كيلو بسله. ما بعينش بسله كتير، ممكن اعمل بيها رز بالخلطه، اعمل بيها رز اصفر واحط له بسله، ممكن احشي حاجه احط لها فيها رز. يعني ان شاء الله كده اوريكم بخزنها ازاي وفرزها ازاي عشان تطلع معاكي خضره كده. عندي شويه بقى غسيل، قلت بقى اما اديكم طاقه تشجيعيه. الجو صعب جدا، محدش عارف الظروف. في شتاء، مفيش شتاء، في امشير جاي مع بعد طوبه، وربنا يستر. عندنا العاشر من رمضان بتبقى كلها تراب، وربنا يرحمنا يا رب. انا عندي الشتاء والدنيا تشتي احلى بكتير من شويه التراب اللي بيجوا. الناس بقى اللي عندها مشكله ان الدنيا بتشتي على الغسيل، حاولي على قد ما تقدري تنشري بالليل اخر النهار، ما تنشريش الصبح. ليه بقى يا رشروشه؟ عشان لو الدنيا شتيت الصبح الغسيل ما ياخدش الشتاء من اوله. وهي هاتي مشمع، عندك اكياس كده، بتبقى في اكياس محطوطه على الغسالات وعلى الثلاجات، ممكن تفتحي الكيس وتحطيه. او في اكياس بتتباع عند بتوع اللي هم بتوع الكلف والحاجات دي، زي اللي بيبيعوا مقصات وبيبيعوا قماشة رمضان والقماشة المفارش بتاع التلاجة. تقدري تجيبي منه اكياس من دي. بس انا شايفه ان اكياس التلاجة والحاجات اللي بتغلف بيها الاجهزه الكهربائيه ممكن تجيبيها من اي حد، اي عروسه تاخدي منها الكيس بتاعها، او اي حد ممكن يتبرع لك بالكيس بتاعه يعني. تمام، دي بتغطي بيها الغسيل، وبتصحي تاني يوم بتقومي عاملاه. بس انا صراحه من ساعه ما عملت التنده دي وانا ارتحت قوي. الشتاء تحس ان هو ما بيجيش على الهدوم يعني. مسكت بقى دلوقتي، دخلت على المطبخ في مواعين، وعندي غسيل شويه مواعين نضف في الغساله بقى لهم كام يوم والله مكسله اطلعهم، بغسل على ايدي. كانت في اخت حبيبتي بتقول لي طب ما تحطي الغسيل في الغساله، بس اليوم ما بيكفيش الاطباق كلها. يعني ممكن اقعد يومين عشان اجمع الغساله، ومش كل الحلل تتحط في الغساله. حتى لو حلل جرانيت او تيفال، عندي التيفال ما بحطهاش في الغساله. ليه؟ عشان ظهرها المونيوم، هتطلع معايا زرقاء ومهببه وهباب، فبخاف احطها صراحه. تمام تمام. الطاسه الدبل دي يا جماعه نصيحه تشتروها. انا بقيت ايدي الشمال واليمين وكل العقل المدبر في المطبخ. بعمل فيها حاجات كتيره جدا، بتكتملي البخار وبتسوي الحاجه، وحاجه كده بتمنع الطرطشه. حاجه جميله قوي. تمام تمام. بتاعتي اسمها سينيوريتا. في انواع منها كتير، بس النوع دوت احلى نوع جابه جوزي يعني. تقريبا ب 400 جنيه او حاجه زي كده، مش فاهمه، مش فاكره. مسكت بقى الرخامات كده قلت المعها عشان نبدا نعمل الحلو بتاعنا. الحلو بتاعنا النهارده هيعجبكم قوي. حاجه حلوه كده من الحلويات اللي يعني تقريبا بنعملهاش الا في رمضان. هعملها النهارده، نفسي راحت لها، وروحي راحت لها كده هتشوفوا ايه هي معايا. طبعا زي ما قلت لكم انتوا، انا النهارده عامله الاكله، عامله نص كيلو لحمه. بجيب الكيلو بقسمه على مرتين. خليكي ست شاطره ومدبره علشان تمشي اليوم بيزق اليوم. كانت ماما زمان تقول لنا اليوم بيزق اليوم. يعني النهارده نقضيها، بكره اكله حلوه، بعد بكره مش عارفه ايه. فانا بدل ما اعمل النهارده كيلو اللحمه وناكله، وبكره لا ده انا ممكن اخد النص التاني اعمله مفروم، النص التاني اعمله كفته، اعمله حواوشي. يبقى النهارده اكلت لحمه وبكره لحمه، والعيال حاسين ان هم قاعدين في بتاع ده فندق 5 ستار، بياكلوا كل يوم الاكله اللي هم يحبوها. فاهميني؟ بس المهم يكون الجزار بتاعك ابن حلال، يديك الحته حمراء كلها. يعني ربنا يبارك للجزار اللي بروح له، بيديني كل الحته على بعضها حمراء. حتى لو فيها حته عرق بيدوني العرق كامل، ما بيقطعهوليش ولا بيشيله. بيقول لي انا سايب لك العرق.
تمام. بجيب مثلا حته 3 كيلو، 4 كيلو، 2 كيلو، كيلو، على حسب ما بجيب وحسب الظروف بتاعتي وحسب مقدرتي النهارده، فاهميني؟ وعايزين بقى نبدا من دلوقتي. ناس كتير بيجيبوا التموين، ممكن الشهر ده تعيني 3 4 ازايز زيت، والشهر الجاي 3 4 ازايز زيت، وهيجي عليك رمضان تشيلي 3 4 ازايز زيت، يبقى عندك تقريبا كرتونه زيت تعينيها لرمضان. الشهر ده ممكن تشتري ب 50 جنيه رز، والشهر الجاي ب 50 جنيه رز. مثلا ابو 50 جنيه رز يعملوا 5 كيلو، والشهر الجاي 5 كيلو، يبقى عندك 10 كيلو رز تعينيهم لرمضان. ممكن تجيبي كيلو لوبيا على كيلو فاصوليا، على مثلا الفول. طبعا انا بجيب في الفول في رمضان مثلا 3 4 كيلو فول، بعملهم بسلقهم كده او بدمسهم، وبعينهم اكياس في الفريزر. فاهمين؟ مش عارفه بفهفه ليه، بفهفه كتير ليه. بفهفه النهارده قوي، مش عارفه ليه، حاسه ان انا تعبانه اصلا، بقالي يومين ما بنامش وجوزي ما بينامش، في حاجه غلط، في حاجه غلط فينا. الحمد لله، فشكلي في عفريت في البيت بيزغزغنا بالليل. فحاولوا يا جماعه تظبطوا اموركم من دلوقتي، قبل ما الهنا، قبل ما ظبطوا اموركم زي ما بيقولوا قبل الهنا بسنه. ما تجيش قبل رمضان وتقولي انا عايزه 4 5 6 7 8000 10000 جنيه، انا عايزه اكل وبتاع. خلوا اللحمه والفراخ قبلها باسبوعين، وظبطوا ايامكم بالاسبوع. انا ان شاء الله هعمل معاكم فيديو كده واقول لكم تعملوا ايه باذن الله. انتظروا الفيديو ده، هقول لكم تعملوا ايه اللي انا بعمله بالظبط، هقول لكم عليه. مش هقول لكم حاجه افتكاسه ولا حاجه سامعاها من حد، زي ما انا بعمل هتعملوا. اخر حاجه عملتها طبعا في اليوم بتاعي بعد ما رغينا مع بعض شويه الحلوين دول، حطوا لي لايك للفيديو بس وكومنت حلو عشان ما تنسوش، عشان بزعل منكم قوي اللايكات. انتم مقصرين معايا، انتم مقصرين معايا خالص يا رباب. نظفت البوتاجاز كل يوم. يلا بينا. بعد ما نظفنا المطبخ خلصنا كل اللي ورانا، تعالوا بقى نعمل حاجه حلوه. كان باقي عندي شويه كنافه كده، كان باقي عندي شويه كنافه مكان الكنافه اللي احنا كنا بنفرزها، شويه صغيرين مش كتير، هنعمل بيهم صينيه الجلاش بتاعتنا. عندك بواقي بسبوسه تقدري تحشي بيها، عايزه تحشيها سوداني تقدري تحشي بيها، عايزه تعمليها ساده تقدري برضو، تمام. بس على فكره بالكنافه بتبقى تحفه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بقفل الغاز بعد كل طبخه، كل ما بخلص بقوم قافله الغاز عشان البوتاجاز لونه اسود، احيانا بتبقى النار قايده وما باخدش بالي، فبقيت بقفل الغاز اضمن لي، تمام. انا بحب احط في الكنافه والجلاش شويه زيت. ليه بقى شويه زيت يا رشروشه؟ بتقرمشها معاكي وبتخليها تحفه، تحفه كده يا جماعه. شويه زيت صغنطتين، وهنحط الباقي سمنه بلدي بقى، او سمنه ريحتها حلوه كده تكون عندك، تمام تمام. طبعا الصينيه اللي احنا هنعملها النهارده ممكن تفرزيها، ممكن تعمليها قبل ما يكون ضيوف جايين لك وتفرزيها. الكنافه والجلاش ينفعوا يتفرزوا يا جماعه وهم محشيين كده ومتعانين. حط كده معلقتين سمنه بلدي تدينا طعم حلو وجميل. احنا طبعا لسه هنورق الجلاش بيها. بسم الله. عودي تقفلي السمنه بعد ما تخلصيها، ما تسيبيش حاجه مكشوفه. وهنمسك بقى ايه، ننزل بقى السمنه بتاعتنا كلها كده. دي سمنه بلدي يا جماعه، الكيلو ب 90 جنيه هنا، الله اعلم بكام السنه دي، ما اعرفش لسه ما جبتهاش. وهمسك بقى الكنافه وهبدا احمص فيها لغايه ما لونها يحمر. تقدري تحطي عليها السمنه والزيت وتحطيها على صاجو في الفرن، هتحمر بسرعه على فكره، اسهل من كده. انا ما بحبش التقليب ده، بس هقلبها بقى مضطره يعني، اصل حبه صغنطتين مش قايده عليهم الفرن. حمرها بقى لغايه ما تبقى لونها ذهبي فاتح، مش ذهبي غامق، لانها هتاخد سواها لسه مع ورقه الجلاش بتاعتنا دي. بقى شويه سكر بودره كده عندي، بسم الله، وهبدا احمر. طبعا السكر هيديها لون سريع، خلي بالكم. انا اديت لها نص تلوينه كده وبعد كده نزلت عليها بالسكر. خلي بالكم انتوا بتقلبوا بس عشان ما توسخوش البوتاجاز. اهم حاجه. شايفين لون الكنافه عامل ازاي؟ انا طبعا طفيت عليها قبل ما توصل للون ده، هي وصلت للون دوت بعد ما طفيت عليها عشان الصينيه بتبقى سخنه. خلي بالكم يا جماعه عشان ما تتحرقش معاكم جوه الصوابع، باذن الله تطلع حلوه. معايا بقى هنا شويه زيت انا سخنتهم، وهنزل فيهم بمعلقتين من السمنه البلدي. بسم الله. طبعا ما يحلاش الجلاش ولا الكنافه غير بالسمنه البلدي، ما شاء الله بتبرز الطعم، بتخليه طعمه رهيب. اقلبها بقى. انا بستخدم جلاش الزهار، نوع هنا في مصر يعني، بس نوع حلو يعني مش وحش. افتحه كده بسم الله. العبوه بتاعته تقريبا ب4.5، تمام. امسك كده، وما شاء الله الورقه بتاعته المره دي حلوه قوي. جميله. هنمسك بقى ورقه ورقه، تمام. حطوا سيبي الورقات كده فوق بعضها عشان ما تنشفش. ورقه ورقه، كل ورقه هنعملها صوابع. احنا هنعمل النهارده صوابع بس، يا رب الكنافه تكفي، تمام. همسك كده الفرشه، هجيب فرشه بسم الله، وهبدا ادهن ورقه ورقه.
تقدري تعملي وبعدين تدهني، بس انا شايفه ان كده كميه السمنه هتبقى اقل، احسن ما تقعدي تصبي عليها وتعمليها زي البقلاوه. هنحط بقى كنافه بسم الله. انا هحاول بقى ايه خليهم ايه يقضوها، مش هتخن الصباع قوي عشان شويه الكنافه دول كانوا باقيين معايا، وانا صراحه عايزه اكل جلاش بالكنافه، ومالك طول ما قاعده عماله تقول نفسي في حاجه مسكره لما قرفتني. الشتا ده يا جماعه هنطلع منه فعلا العرض عرضين هنطلع منه صعبين قوي. همسك كده بقى ايه شايفين بسم الله، واضح يا ملك؟ اه. هتلفيلي باحكام حلو قوي، وانتي بتضغطي ما تضغطيش قوي عشان ما تتفرتكش منك، لفيلي باحكام حلو قوي. احنا دلوقتي هي ورقه واحده على فكره اللي انا عاملاها، يعني كل ورقه هتعمليها صباع اهو، هي مقسومه من النص، تلفي وهتلاقيها راحت معاكي اهو، شايفين؟ بسم الله، لفيلي باحكام حلو قوي. اي حته كنافه تطلع دخليها، ولو مش عايزه سكر بودره وعايزه تحطي شربات على الكنافه حطي، بس تخلي لي الكنافه مفلفله كده عشان بس الكنافه تتماسك جوه الصباع. تمام، هناخد الصباع ونحطه هنا كده عشان احنا لسه هنقصهم قد بعض. تمام، همسك بقى كل الحاجات دي كده وهعملها بنفس الطريقه، هدهن كده بسم الله. هعمل معاكم الورقه دي والباقي انا هكمله. حطيت بقى ورقه تانية كده وحطيت شويه كنافه، انا مقللاها شويه بس طبعا كل ما تكون الكنافه كتير يبقى الصباع حلو كده ويملى العين. همسك كده برضو هلف، اضغطي بس مش تضغطي قوي ان انت تقطعي لي الورقه اهو. انا زعلانه بس ان الكنافه مش شويه، يعني الورقه دي تاخد نص كيلو كنافه على فكره، بتعملي الكميه حلوه قوي. طبعا تقدري تعمليها وتحطيها في الفريزر، تقدري تعمليها كده واحنا ونقطعها ونحطها في الفريزر ونغلفها بالبلاستيك وتطعينيها لرمضان من الحاجات بقى اللي تفرزيها. بطلوا تفريزات بقى خضار والكلام من ده، فرزوا الحلويات اللي بتاخد وقتنا في رمضان اصلا، مش الاكل اللي بياخد وقتنا والله الحلويات. هكمل بقى الكميه كلها ونرجع نقطعها سوا مع بعض. ما شاء الله ورقه الجلاش ادي 3 و3 6 و3 9. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ السبابه بتاعتك اللي هو اللي بترفعيه كده لاي حد وتقول اسكت خلاص اخرس، هتعملي كده لورقه الجلاش، هتقول اخرسي برده، هنقطعك كده. تمام، وهتبداي بقى ايه بسم الله، السكينه بتاعتك تكون حاميه بس عشان ما تقطعيليش الورق، وما تسيبيش الورق وتروحي في حته، خلصي وقطعي على طول عشان يبقى الصوابع كلها قد بعض. هنعمل كده وبعد كده هنيجي كده، ادي واحده كده، دول يعملوا 3. تمام، هنطولها شويه كده عشان ايه التانيين يبقوا مش طوال قوي. وهنقطع كده، خلي ايدك ما تتحركش عشان بس ما تفتفتليش الورقه. بسم الله، لا اله الا الله، سبح ربنا يا جماعه، سبح ربنا، اذكروا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الاخير رب كريم الاخير طويل، عايزه احطها هنا عشان ما تحرقش في الفرن، علشان كنت حاطه الجلاش على الرخامه لغايه ما انضفها. تمام، هرص بقى كده الجلاش، شايفين؟ بترصي بقى الشكل اللي انت عايزاه في الصينيه اللي انت حباها. انا حاسه ان الصينيه صغيره صح؟ نجيب الاكبر منها. طب هجيب الصينيه الاكبر منها وارصهم فيها ونرجع نشوف هنسويها ازاي. شايفين وانت بترصي خلي لي طرف الورقه تحتها عشان ما يقفش كده، انتوا عارفين ان الجلاش على طول شعره بيقف لما بيتخط او بيخش الفرن، فتخلي الورقه من تحت، الحته الطرف اللي ده تحت كده. تمام، وتزنقوهم في بعض عشان يطلع معاكي طري من جوه ومقرمش وحلو من بره. يا جماله يا جماله. هعمل بقى كده رصه كده بالشكل ده اهو. هقفل دي بس شويه كده. شايفين شكلها عامله ازاي؟ انا زنقتهم في بعض الحمد لله، الصينيه خدتهم. اهم حاجه تخلي الحته اللي تحت. تقدري بقى دلوقتي بستريتش كده وتقومي مغلفاها وحطها في الفريزر، طلعيها ساعه ما تكوني نفسك في حاجه حلوه، ممكن تعملي منها صينيتين وتعملي واحده حالا وواحده تاكليها في يوم تاني تكوني نفسك في حاجه حلوه، فاهمين؟ فعشان نوفر وقت على نفسنا بس. تمام، هي طبعا انا زعلانه جدا ان الكنافه مش كتير، بس انا عايزه اكل حاجه حلوه. بقيه السمنه بقى اللي اتبقت مني هقوم دهنه بيها الوش، لان دي بقلاوه يا جماعه، دي بقلاوه عامله زي البقلاوه اللي احنا بنعملها العجين، وان شاء الله اعملها معاكم باذن الله، اللي هي بالدقيق والنشا، نعملها مع بعض باذن الله قريب جدا، بس ادعوا ليوسف بس ربنا ينجيه. امسك كده ادهن كله في الفرن بقى في الرف اللي في الوسط، ونحطها، مش هنشغل الشوايه الا ما تاخد لون من الجناب ومن تحت. عندي بقى شربات كان محطوط في التلاجة. الشربات ده على فكرة عايزة اقول لكم ان هو بقاله فترة طويلة وشهور طويلة جدا عندي، تقريبا من رمضان. ما عملت الشربات من رمضان تقريبا الا البسبوسة لما باجي اعملها.
فهبدا كده وهو سخن وطالع من الفرن. طبعا بتحطيه على درجه حراره هاديه في الاول، بدرجه الحراره تبقى سخنه عشان يبدا يسخن معاكي وياخد لون خفيف من بره كده. وبعد كده تخلي درجه الحراره على الوسط، وبتبداي اول ما يطلع من الفرن تنزلي عليه بالشربات التقيل وترشيه. خليهولي يعني ايه الشربات يكون مغطي نص ورقه الجلاش، وبعد كده هتغطيه وتقعديه ساعتين 3. هو طبعا بيبقى مقرمش لان احنا حاطين في شويه زيت، الصوابع لازم تكون متماسكه ومقرمشه ومش طريه. تمام. ونوع الجلاش هو اللي بيخليكي تتحكمي في كده. شايفين عامل ازاي؟ تعالوا بقى نشوف الجلاش اللي بالكنافة بعد ما استوى. حاجة كده يا جماعة تحفة تحفة. أنا بصراحة عملتها وسقيتها الشربات ونمت. الشربات بتاعها بيبقى عبارة عن كوبايتين سكر، أو كوباية سكر وكوباية مية وعصرة نص ليمونة ورشة فانيليا. ده الشربات. أول ما بيبدأ الشربات يغلي معاكي بتهدي عليه النار وتسيبيه 7 دقايق على النار، وبتجيبي فرشة وتمسحي جدار الحلة كده وجناب الحلة بتاعتك علشان الشربات ما يسكرش. بتسيبيه يبرد وتشتغلي بيه. انا كان عندي شويه شربات في التلاجة فاشتغلت بيهم، وان شاء الله على رمضان باذن الله هنعمله مع بعض باذن الله. الشربات التقيل بتاع كل الحلويات ما عدا شربات الكنافه بيبقى سخن وخفيف بيتعمل في وقتها. تمام تمام. طبعا الولاد انتهزوا فرصه ان انا كنت سايباها من بالليل، فكل واحد دق له واحده. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بتحطيها على نار عاليه الاول تاخد لون، وبعد كده تهدي عليها النار وتسيبيها تتحمص، لان الصوابع لازم تكون متماسكه كده. شايفين شربة الشربات بتاعي ازاي وعامله ازاي؟ شايفين جميله. انا هسيبها في الصينيه، ما تطلعهاش من الصينيه بتاعتك، سيبها في الصينيه. ما شاء الله عليها تحفه. شايفين جمالها؟ متماسكه وفي نفس الوقت شاربه الشربات كله. حاجه عسل. نسمع بقى القرمشه والطراوه في نفس الوقت. بسم الله. امم شايفين الجمال؟ حاجة كده اللهم صل على النبي. تحفة. تقدري تعمليها وتبطنيها بالسمنة وكل حاجة، وتقومي مغلفاها وحطها في الفريزر. طلعها تفك قومي في الفرن على طول. في رمضان في اي يوم حلو انت عايز تعملي فيها حاجة حلوة يعني. شايفين حلاوتها وطعمتها؟ جربوها باذن الله هتعجبكم قوي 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 قوي. حاجة كده تحفة. طبعا ايمالكم ايما الصبح عاملاها لكم بالدفاية. حطوا لايك بقى للفيديو لو نسيت تحط اللايك، وكومنت حلو ودعوة حلوة من قلبكم ليا، وربنا ينجي لي يوسف ان شاء الله. انتظركم في فيديو جديد. اسيبكم في رعاية الله. سلام.